السلام عليكم الإخوان والأخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إيغاش ماروك. كما وعدناكم الفيديو ديال اليوم غادي ندويو على لي غيد ديال لو ريبريز دو طرافاي بالنسبة لي زونتربريز ماروكان. دونك غنعطيكم واحد لاستيوس ساهل وبسيط اللي غنقدروا ناخذوا منه هاد لي غيد ديالنا ونعرفوا كيسكيل فو فير بور هاد لا ريبريز دو طرافاي. دونك تابعوا معنا. كندخلوا للمتصفح ديال جوجل، دونك تما كنكتبوا لا سي جي ام او الاتحاد العام لمقاولات المغرب. كندخلوا للموقع الرسمي ديالهم، اوتوماتيكمون تما كتخرج لنا واحد النافذه فيها coronavirus.cgem.ma. كندخلوا للموقع وكنمشيو ديريكتومون لونغلي اكطواليتي. تما كنلقاو كاع لي زاكطواليتي حاطينهم لينا الناس تاع لا سي جي ام، كيكونوا فيها لي كومونيكي، لي ديرني ريونيون، الاجتماعات والقرارات الوزاريه والاداريه اللي اتخذت. في هذه الحاله ديال لا ريبريز دو طرافاي غنلقاو واحد لارتيكل تما فيه لا بريباراسيون على لا ريبريز دو لاكتيفيتي ايكونوميك. غنكليكيو على هذا لو لين، اوتوماتيكمون غيحولنا لهاد لاباج هادي. غندخلو لتيليشارجي لو دوكيومون باش نتيليشارجيو هاد الكومونيكي هذا. كما كتابعوا معايا لو كومونيكي دو بريس ديال لا سي جي ام، كيدويو فيه على لا ديستانكسيون بالنسبه لهاد لا ريبريز دو طرافاي اونتر لي بيتيت اي موين زونتربريز لي غران زونتربريز، و حط عطينا ان غيد براتيك ديال لوديت انترن و ان كيت دو فورماسيون بالنسبه لي زومبلويي. دونك اون فوا ملي كندخلو كنكليكيو على لو لين، عندنا هنايا لو غيد براتيك ديال لي بيتيت اي موين زونتربريز كما كتشوفوا. عندنا هنايا لو غيد براتيك بور لي غران زونتربريز، عندنا ان غيد براتيك ديال لوديت انترن، و فينالمون لو كيت دو فورماسيون اللي نقدروا نوزعوه على لي زومبلويي ديالنا. بور لو مومون غنمشيو نشوفوا لو غيد براتيك ديال لي بيتيت اي موين زونتربريز. في هاد لو غيد هذا كيعطيونا لي بروسيدور و لي ميزور ا بروندر بور une bonne reprise du travail. وهاد لا ريبريز ان شاء الله غتكون دو مانيير بروغريسيف. هنايا كيعطيك واحد لو تشيك ليست ديال سكيل فو فير. كاين لي ميزور جينيرال سانيتير، كاين لي ميزور دو بريفونسيون اللي هما لا ديزانفيكسيون بروفيسيونيل، كاين لو نيتواياج، كاين ابري لي ميزور دو كونترول ا لاكسي كما كتشوفوا، كاينين لي ميزور باريير ا لاكوي و لو بروتوكول ا بروندر اون شارج اون كا دو سسبيسيون دو فييفر à l'entrée de l'entreprise. هنايا في حالة إلا لقينا واحد الحالة مشابه بها، هذا هو لو بروتوكول qu'il faut suivre. دونك عطينك هنا لي زيتاب ا سويفر دو A à Z. après كنلقاو هنايا لي ميزور باريير pendant les pauses repas، وكاينين او également كيدويو على لاميناجمون ديال لو ريستورون. كاين لي ريغل ديوتيليزاسيون دي ماسك دو بروتيكسيون. هنا كما كنشوفوا هاد الرسومات وكاين التوضيح تحت منها. كاين الطريقه ديال تنظيف اليدين حتى هي بلي زيتاب سويفر دو A à Z. وعطينا هنايا comment retirer les gants jetables, le nettoyage des gants réutilisables, c'est-à-dire un kit complet. Quelles les consignes sanitaires pour la distanciation entre les collaborateurs. Ou finalement, qui a un rappel des mesures à prendre si on trouve un cas suspect. Mesures à respecter pour les salariés, ce qu'il faut faire, le port du masque obligatoire, la distanciation, désinfection des mains, نتجنبوا التجمعات. وهنايا فينالمون l'entrée de l'entreprise, protection au poste de garde, ce qu'il faut faire. هنايا كيعطيونا ان كيت كومبلي. عطينا هنا une explication على la livraison la réception ديال لي مارشانديز، كيفاش خصنا نتعاملوا معها، الوقت اللي خصنا نخليو هذيك لا مارشانديز قبل ما نحلوها. و également
la procédure ou la méthode à suivre en cas de distribution d'équipements de protection sanitaire, les protections sanitaires à distribuer à les collaborateurs, ou l'organisation des espaces collectifs. هنا كما كنشوفوا comment organiser une réunion. إلا شفنا هنايا واحد لا réunion و كاينين des places vides, c'est-à-dire كاينه واحد la distanciation entre les collaborateurs. Après غنشوفوا les mesures sanitaires obligatoires à appliquer en entreprise. Donc عطينا هنايا واحد le guide فيه واحد 10 ديال les mesures à prendre en considération au sein de l'entreprise. اللي فيها le port du masque obligatoire, la désinfection des mains, تجنب ديال التجمعات, la distanciation entre collaborateurs 1 mètre à 1 mètre 50. وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو. ان شاء الله غنخلي لكم هاد لي غيد كاملين في الديسكريبسيون دي ليان ديريكت بلا ما تدوزو من هاد لي زيتاب. خليت لكم انا هاد لا بروسيدور باش تعرفوا لا سورس ديال لانفورماسيون، و ابري ان شاء الله ملي يخرجوا دي نوفيل اكطواليتي تعرفوا تمشيو ديريكتومون وتشوفوا لي زاكطواليتي اللي كاينين، حيت في هاد لا بيريود اللي فيها حنايا خاصنا نكونوا ديما على علم بالمستجدات الصحيه والقانونيه. نتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.